ربي يكون معك ان شاء الله. ربي ولاباس هنا المعيشة كيفاش راهي؟ شوية شوية، نهار الكسرة ساكن، نهار ما كانش، نهار بالزيت، نهار يا ربي يكون نهار. ولازم نصبر. انا ما نكذبش عليك، انا نقدر نصبر 200 سنة. إيه؟ قانع. الحمد لله. والدار والمراة؟ انا قانع الحمد لله. اصبر بالسيف عليك، وانا ما صبرش تمس الناس. صح. هنا ولا خالد؟ صح والله صح. اللي ما قنعش ما يشبعش. صح، لازم الواحد انت عطالك ربي رزقك، انا ما عطانيش ربي كان رزقك، مانيش انا. ايه ما نصبر باش عطاني انا. ما نشوفش واش عند الناس. ما نشوفش واش عند الناس. يشوف. هنا ولا خالد؟ صح انتم راكم انت ثاني كاين اللي راه اكثر منك، والاخر كاين اللي اكثر منه رايح. صح والله صح. هذه الدنيا القناعات، لازم واحد يقنع، ما يقعدش يشوف الناس واش عنده واش ما عندوش. يقول لك رزقكم في السماء وما توعدون. اكيد. ما تعرف منين يجي الرزق تاعك. صح. تقدر يجي واحد من وهران تسترزق منه وانت ما على بالكش، ربي اللي بعثه لك. سبحان الله، يسخر الناس. من هذا لهذا، وانا راه يخلص النصيب نتاعك يجي يديك. هكذا ولا خالد؟ الله غير صح. واحد في الاخر يدي واش كتب له ربي. اللي نقنعو شوف راه نوصل. صح. اخرتها ندوش بر في الارض. هذاك ماكش. ويسعدك كيف على الخير. بارك الله.